السلام عليكم احبابي في الله. كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو وانتم بأتم الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، واليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد البريوشه او خليه بريوش، ولكن ماشي اي بريوشه، يعني واحد طريقه جديده، بريوشه ديال مسمن بعجينه المسمن. كتكون بسيطه جدا، مكوناتها بسيطه جدا، بدون بيض، مكونات يعني متوفرة في أي بيت، وكتحصلوا على واحد البريوشة كتكون كما شفتوا هكذا بريوش قطني جدا، ساهل، لذيذ بزاف، ومنظر ديالو كذلك كيشهي. فكنتمنى اللي اول مره كيشوف القناه يشترك في القناه ويفعل الجرس باش دائما توصل بما هو جديد. كنتمنى توصلوا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات، وتبارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصحاب باش تعم الفائده. وكذلك هذا العمل البسيط كيساوي عنا الكثير والكثير، وكيشجعنا على الاستمرار. فندوزو على بركه الله المقادير. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. غندوزو هنا المقادير. بالنسبه للمقادير غادي ندير انا 3.5 ديال الدقيق الفرص الرطب، او ما يعادل تقريبا 400 غرام ديال الفرص. غادي نحتاج هنا 3 ديال الملاعق ديال السكر على حسب الذوق، تقدروا ديروا غير 2 معالق. غادي نضيف واحد شويه ديال الملحه، ضفت شويه ديال الملحه، تقريبا نص معلقه صغيره. هنا غادي ندير 4 المعالق عفوا ديال الزيت، او 3 ماشي مشكل. غادي ندير هنا واحد الفانيليا، وكذلك غادي ندير هنا نص كاس صغير ديال الحليب. الحليب يعني بدرجة حرارة المطبخ، ماشي حليب يكون دافي. وصافي كندير هنا واحد المعلقة كبيرة ديال خميرة الخبز، ما تكونش عامرة، يعني على حسب الجو. دابا الجو سخون، ديروا شوية يعني الخميرة معلقة كبيرة ما عامراش. وكنخلط هاد المكونات بالماء. كنأكد الماء يكون فقط بارد، يكون بارد يعني غير من الصنبور، ماشي سخون ماشي دافي، باش هاد العجينة ما تخمر ليكمش في يديكم ملي تكونوا كتلقوها. وصافي هنا من بعد ما تحصلت على هاد العجينه تكون بحال هكذا كتلتصق في اليدين، صافي كندلكها غير واحد شويه. كنت هكذا في واحد بلاطو فين غادي نحطها. كنقسم هاد العجين الى 4 الكويرات باش غادي نخدم بهم من بعد. طريقه جد سهله. هنا صافي من بعد ما قسمت ال4 الكويرات غادي ندوز باش غادي نطلق العجين. خليتهم ارتاحوا تقريبا غير واحد 5 دقائق، غير باش نطلقوهم بكل سهوله وما يبقوش كيتجمعوا لينا. كناخذ شويه ديال الزيت، كنحط يعني كندهن الزيت في طاوله العمل، وكنبدا كنطلق بحال مربع، يعني بحال المسمن العادي، كيف كنطلق المسمن العادي. غير هو ما كنحتاجش يعني هاد المسمن هذا انني نطلقو بزاف، يعني نطلقو رقيق بزاف، يعني غير بهاد الطريقه كما شفتوا، كما هو مشروح في الفيديو. صراحة النتيجة مبهرة، النتيجة كتجي روعة جدا. هنا كناخد يعني شوية ديال الزبدة. انا عندي هاد الزبدة البواطة كتكون يعني طالقة راسها، الا مكانش عندكم هادي دوبوا شوية الزبدة ورشوها من الفوق. يعني هاد الزبدة كتعطيها واحد اللذة زوينة، وكذلك واحد الهشاشة، كتبقى واحد المدة طويلة، كتجي مرقة، وكذلك كتبقى مدة طويلة ما كيوقع لها حتى شي حاجة. فجربوا هاد الطريقة وردوا عليا، صراحة راه كتجي رائعة. صافي كنطلق العجين كما شفتوا، كنطويه بحال اللي غادي نطوي المسمن، غير هكذا، يعني ما كنحتاجش انني ندير له مربع. فقط هاد العجين كما شفتوا بحال هكذا غادي نقسمو 3 ديال المربعات كما لاحظتوا، بحال هكذا 3 ديال المربعات. وصافي هنا كناخد واحد شويه ديال الشكلاط. هنا كناخد المول او اي حاجه طبسيط ديال الفران، او اي حاجه تكون كتدخل الفران. انا هذا خديت هذا ديال الزاج، دهنته بشويه ديال الزبده، اولا تقدروا ديروا فيه ورق الزبده. وصافي هنا كناخد شويه ديال الشوكولا. انا عندي غير الشوكولا مربعات، قطعته طريفات بحال هكذا، وكنوضعو في الوسط.
ديال كل مربع، وكنوضع وحده يعني قريبه لوحده، وصافي كنجمع بحال هكذا، يعني بحال شي هكذا كنجمع بحال شي كموسه اولا، وكنوضع داك اللي جمعناه من التحت، يعني كنقلب داك الكويره كما شفتوا، يعني الفيديو شارح نفسه. وكنستمر بهاد الطريقه هذه حتى كنكمل بنفس الطريقه. فكنتو يعني الا درتو الماء سخون غادي تبدا تقطع لكم العجين، فمن احسن ديروا الماء بارد. ففي الاول يعني قلت لكم ديروا الماء بارد على على هاد الاساس، يعني باش فاش تلقوا العجينه ما تبقاش تقطع لكم في يديكم. وكندهن بطبيعه الحال بالزبده دائما، دهنوا بالزبده باش كيجي هاد البريوش خفيف وكيجي رائع وقطني. وبطبيعه الحال بنفس الطريقه غادي نقطع 3 ديال القطع، طريقه جد سهله، طريقه جديده، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وصافي كناخذ الشوكولا بحال هكذا وكنجمع، كنحاول نجمع ديك الاطراف للوسط كما شفتوا بحال هكذا، وكنوضعها في الطبسيل اللي غادي ندخلوه للفران. كنستمر على هاد العمليه هذه حتى كنكمل الكويرات ديال المسمن ديالي كاملين بنفس الطريقه. من بعد نعاودو نتلاقاو باش نشوفوا شنو غادي نديرو، باش نكملوا عمليه تحضير هاد البريوشه. هنا من بعد ما كملتهم كما شفتوا بحال هكذا، كنحاول كناخذ مقص وكندير على شكل زائد بحال هكذا، بحال شي زائد، بحال اللي كندير كنقطع بالمقص على جوج جهات كما هو كتشوفوا في الفيديو. هاد المنظر هذا يعني فاش كنقطعوا بالمقص كيعطي واحد المنظر زوين فاش كتخمر هاد البريوشه وكتنفخ، كتعطي واحد المنظر زوين، كيخرج منها ديك الشوكولا وكيجي باين. صافي غادي ندهنها بصفر البيض مع شويه الحليب وغندخلها الفران. منين طيب ان شاء الله غادي نشوفوها واجده. هنا يعني واحد المقطع ديال الفيديو ما بقى لياش، ما عرفتش، ما كنتش يمكن كنصور، سحب ليا كنصور. هنا من بعد ما دخلتها الفران، يعني كنت شاعله الفران من قبل على درجه حراره 180 درجه. فاش دخلتها خليتها العافيه مهيله غير 150 درجه، غير من التحت حتى طاب ليا على خاطرو، خليو على نار مهيله. منين كيطيب من التحت صافي كتشعلو عليه من الفوق كيتحمر صافي. وكنقدموه هو هذا، هذه هي خليه النحل او لا البريوشه. صراحه كتجي رائعه شكلا ومذاقا. هنا دهنتها بشويه ديال الناباج ورشيتها بشويه ديال الكاوكاو مهرمش. صراحه رائعه جدا. كتشوفوا هنا الشوكولا كيفاش خارج من برا على برا، يعني كيخرج بداك الفتحات اللي درنا بالمقص، وكتجي كذلك من الداخل قطنيه. فقط هو انكم خليو لها الوقت الكافي باش ما تجيكمش معجنه من الداخل، يعني خليوها تخمر. فاش كتقطعوها بالمقص كدهنوها بالبيض كتخليوها تخمر. فاش كتخمر ليكم يعني كتدخلوها للفران، كتشعلوا عليها وتخليوها على نار مهيله حتى كطيب ليكم على خاطرها باش ما كتجيش معجنه من الداخل. الصراحه كتجي لذيذه بزاف وطريقه جديده. هاد الطريقه هذه كتجعلها كتجي مرقه وكتجي لذيذه بزاف بديك المكونات اللي درنا، كذلك ديك الزبده اللي ورقنا. والطريقه سهله اخواني اخواتي، يعني شي حاجه في متناول الجميع. وكنتحصلوا على واحد البريوشه بشكل جديد وشكل راقي ومنظر جميل جدا. فكنتمنى الاقتراح ديال اليوم يكون عجبكم وتطبقوها في بيوتكم وتنجح معكم ان شاء الله. فما عليكم الا تسيوها ان شاء الله وتعجبكم. بصحتكم وراحتكم الى فيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل. كنتمنى هاد بريوشات تكون عجباتكم وتوجدوها العيد او لو توجدوها يعني في اي وقت. بصحتكم والى اللقاء، وعيدكم مبارك سعيد. مع السلامة.